إذا عايش بألمانيا وعندك أطفال، هذا الفيديو مهم جدا لك. لكل الأهالي رح أقول لك على 5 خطوات ممكن تحصل فيهم مصاري إضافية لأطفالك. 117 يورو 96 سنت لكل طفل، إضافة على الراتب التقاعدية لما بتطلع أنت تقاعديا. طبعا لازم تقدم ال Antrag اللي هو V 0800 لحد ال 292 يورو، إضافية على ال Kindergeld تحت ما يسمى ال Kinderzuschlag. 195 يورو لكل طفل وعن كل سنة دراسية عن طريق تقديم الطلب تحت بند ال Bildung und Teilhabe. 15 يورو شهريا كمان تحت ال Bildung und Teilhabe لنادي رياضي أو نادي موسيقي بتسجل فيه ابنك أو بنتك. وأخيرا 9 ولايات من أصل 16 ولاية ألمانية ممكن من خلال تقديم طلب تحصل على مصاري مساعدة لتعمل إجازة أنت وأولادك. طبعا في مناطق كتيرة هي متفقة مع الحكومة وبتدعم هذا الشيء. طبعا ولتحصل هي المساعدات كلياتها لازم تقدم طلبات، لأنه بدون ما تقدم طلبات ما بتحصل على شيء، ولازم تكون محقق الشروط. وأحد الشروط هي إنك تكون عايش على ال Bürgergeld أو تكون عم تحصل على ال Wohngeld أو تكون من الأساس عم تحصل على ال Kinderzuschlag. نصيحتي لكم قدموا الطلبات. تقديم الطلبات ما بياكل شيء، ما بياخد مصاري أو أي شيء، وبالنهاية يعني زودة وفرع إنه الواحد يجي رفض أو يجي الموافقة. هذا كان الفيديو لليوم. خلوا الزائد بيناتنا تختفي، شاركوه، احفظوه، واكتبوا لي تعليق هيك مثل حكايتكم، وتحياتي.